2 کاله مخکې یو د سکول یو مختصر ترتیب شروع شو د درس نظامی او د حفظ او د دینی علومو ترتیب خو د 1994 نو دا هغه طلباو خواهش دی چې مونږ هغه تاسو ته رامخ کیږو چې زمونږ الحمدلله په دې جامعه کې عصري تعلیم هم شته او په دې جامعه کې دینی علوم هم شته. زه د دینی علوم یو طالب علم د څلورمې درجې طالب علم ادریس صاحب ته دعوت ورکوم چې راشي او استاد به مخ کې په عربی ژبه کې خپل خطاب وړاندې کړي. محمد ادریس د درېمې درجې طالب علم. السلام علیکم ورحمة الله وبركاته. بسم الله والحمد لله والصلاة والسلام على رسول الله وعلى آله وصحبه ومن والاه. أما بعد فأعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. قال الله تبارك وتعالى في كتابه: يا أيها الذين آمنوا قوا أنفسكم وأهليكم نارا. وقال النبي صلى الله عليه وسلم: كلكم راع وكلكم مسؤول عن رعيته. أيها الإخوة الكرام، موضوعنا اليوم تربية الأولاد. إن التربية الأولاد أمانة في أعناقنا جميعا، كما قال الله تبارك وتعالى في كتابه: يا أيها الذين آمنوا قوا أنفسكم وأهليكم نارا. يعني يجب على الإنسان أن يتقي نفسه من النار، فكذلك يجب عليه أن يتقي أهله وأولاده من النار. وهكذا قال النبي صلى الله عليه وسلم: كلكم راع وكلكم مسؤول عن رعيته. أيها المستمعون العظام، تربية الأولاد والذرية وإصلاحهم أمر قام به الأنبياء قبل وجود الذرية وبعدها. وقد بين لنا ربنا تبارك وتعالى دعاء زكريا عليه السلام: رب هب لي من لدنك ذرية طيبة إنك سميع الدعاء. وكذلك قال إبراهيم على نبينا وعليه السلام في دعائه: رب اجعلني مقيم الصلاة ومن ذريتي ربنا وتقبل دعاء. وكذلك نلاحظ اهتمام يعقوب عليه السلام بتربية الأولاد وإصلاحهم في الأخلاق وعقيدتهم في حياته حتى قبل موته، كما بين الله تعالى: أم كنتم شهداء إذ حضر يعقوب الموت إذ قال لبنيه ما تعبدون من بعدي قالوا نعبد إلهك وإله آبائك إبراهيم وإسحاق إلها واحدا. أيها المؤمنون، كل مولود عندما يولد يكون مثل صفحة بيضاء، فيتقبل كل شيء ويتعلم حسب تربية الوالدين كما ورد في الحديث: كل مولود يولد على الفطرة، فأبواه يهودانه أو ينصرانه أو ينجسانه. ومعنى الحديث أن الصبي يكون على فطرة الإسلام حتى يتغير بتربية الآباء. أحبتي في الله، ثم إذا نربي أولادا في إطار خطوة تجعلهم صالحين، وهذا ينفعنا نحن في الدنيا والآخرة. ولذا قال النبي صلى الله عليه وسلم: إذا مات ابن آدم انقطع عمله إلا من 3: صدقة جارية، أو علم ينتفع به، أو ولد صالح يدعو له. ونستشف من هذا الحديث مكانة وأهمية كبيرة لهذه القضية.
يا أيها المستمعون العظام، التربية ليست مقصودة على الجسد، التربية ليست مقصودة على الجسد، بل يجب على آبائنا أن يلاحظوا جانب التربوي والأخلاقي والروحاني، لأن الخلل في الجسد يفضي إلى حياة الدنيوي، يفضي إلى إنحاء حياة الدنيوي. أما الخلل في جانب التربوي والأخلاقي يفسد الحياة الآخرة الدائمة الذي لا ولي فيها للإنسان سوى أعمالهم. نسأل الله تعالى أن يرزقنا تربية أولادهم وأخلاقهم، وأن ينفعنا في الدنيا والآخرة. أقول قولي هذا، أستغفر الله لي ولكم ولسائر